سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم ماشي بوصفه بتزيين، هذا ما كان. درت معكم déjà tiramisu، هي la première vidéo تاعي، كانت اول فيديو في القناة كي فتحتها كانت تيراميسو. انا تيراميسو على بالي بلي درناه، ما درت لكم الوصفة الاصلية ايطالية. اليوم حنعاود لكم نفس الوصفة برك فيها تعديلات، ومانيش حابة نديرو كبير، حديرهم في les verrines individuelles. انا استعملت des verrines كبار، تستعملوا ديروا كؤوس اصغر منهم الا كان عندكم عزيمة ولا كو حنديروا بزاف des desserts، تحليات عديده، donc ديروا des verrines صغار. انا حندير هادوما الكبار. Bon، وجدت هادوما les boudoirs تاعنا تعرفوهم، وجدت انا موالفه ندير قهوة كحلة، انا ما درتش قهوة وحدها، درتها بالحليب. عندي بنتي صغيرة على بالي تحب تاكل، ما حبيتش نديرو قاطع. اللي يحب يدير حليب يقدر يدير غير حليب، اللي يحب يدير غير القهوة يدير غير القهوة، ولا كنتو حنديرو بالفواكه نديرو لكم الخطرة الجاية. كي تروحوا ديروه بالفواكه par contre تماك ديروا un sirop ولا حليب، la prochaine fois نديروه بالفواكه. انا اليوم قسمت هذيك la crème على زوج، نصف زدت لها هاي الكريمة تاعنا، شوفوا شحال تجي خفيفة وبزاف بزاف بنينه. انا ندير la première couche. Bon، نسيت باش نقول لكم، انا درت les boudoirs في الحليب، ما شمخوهمش بزاف sinon يولوا لكم عجينه، شمخوهم غير شوية باش يقعدوا لكم كي الجينواز. وديروا لا bon، تحبوا تستعملوا كيس حلواني تقدروا باش ما تكون لكم الخدمة نقية. انا دوك نعاود نمسحهم كامل بال papier بالورق. Donc ديروا la première couche. انا دوك واش ندير؟ نزيد ندير طبقه من هادوما les boudoirs، و la deuxième couche ندير تاع الشوكولاته. Bon، كيما شفتوا انا زدت درت la couche deuxième، الطبقة الثانية تاع هادوما الحلويات. ما تشمخوش بزاف les boudoirs، خاطر كان تشمخوهم بزاف يخسروا لكم الكريمه، باش الكريمة تشد القوام تاعها. Donc هذه هي اللي قلت لكم، درت لها زوج ملاعق تاع نوتيلا، donc الشوكولا الطلي. ديروا نوتيلا ولا البيلا هما اللي فيهم بنه، ولا نتوما عندكم كاش وحده تحبوها، المهم لازم تحافظوا على الذوق. شوفوا انا درت ملعقة كبيرة معمره تاع نوتيلا parce que déjà elle est forte شوية بالبندق، جات بزاف بنينه كي ذقتها. Donc حندير طبقه ثانية. هم les verrines تاعنا بعد ما درت لهم الطبقة الثانية، كؤوس تاعنا بعد ما الطبقة الثانية تاع ال mascarpone، crème tiramisu mascarpone بالنوتيلا. Donc انا نزيد لها دوكا شوية كاكاو، كاكاو هذا البني الفاتح، انا قريب يخلص لي او خلاص لي déjà، غربلوه من الفوق برك غبروه. ودوك تشوفوا انا الكؤوس تاعي دوك نديرهم في الثلاجة. شوفوا زوج paquets تاع دوك les boudoirs صغار شفتوهم، وثلاثة حبات بيض كي درت في la crème. وش نقول لكم، انا درت نص علبة تاع ماسكاربون وزوج petit suisse، هذوك الجبن الابيض، العلب المربعه هذوك تاع صومام، ودرت ربع مغارف تاع كريمة طازجه بصح تاع بطوش، هذيك ثقيلة ماشي السائلة، مكثفة، donc 35% مادة دسمه. وجاوني plutôt خمسة كؤوس هكذا كبار، وقعدت لي شوية كريمه، دوك نشوف واش نزيد ندير بها واحد اخرين. En tout cas باش نقول لكم اقتصادي، هو اقتصادي. حبيتو ما ديروش شوكولاتة ما ديروش طلاء، ولا كانوا جايينكم ضياف على غفلة ديروا هذا ال dessert بزاف بنين، تيراميسو خفيف وهايل و vraiment اقتصادي. يعني قلت لكم كاع المقادير اللي درتهم. انا دوك نقي كامل هادوما وكي يبرد تشوفوه في طبق التقديم. ها تيراميسو ديالنا بعد ما برد، شوفوا كيفاش يولي هايل. ما ياخذ لكمش كامل وقت بزاف قلت لكم، وبالنوتيلا جا بزاف هايل كما قلت لكم، ولا شوكولاتة طالي اللي ممكن تستعملوها. شوفوا القوام تاعو كيفاش يجي كريمي ويشد روحو، وشوفوا la crème دخلانيه تاعك. Donc نقول لكم جربوه، ماكوش رايحين تندموا، يجي بزاف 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 بنين. الى الملتقى الى وصفه جديدة، شهيتكم في الجنة. C'était juste une idée كيفاش تحبوا تحطوا تيراميسو ديالكم. La prochaine fois ندير لكم recette جديدة تاع تيراميسو بالفواكه. قولوا لي est-ce que تحبوا نديروه بالفراوله ولا بالبرتقال، دوكا وقت البرتقال، ولا بالرمان. ونقول لكم الى الملتقى، سلام.